الله في علمه وحياته. أيها الإخوة، قد توصلت الدنيا إلى ما كانت عليه قبل بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم من جور وظلم وفحش وزنا وسفك الدماء وقطيعة الأرحام، وكانت الإنسانية كلها قد دفعت إلى الحروب الطاهنة، وكانوا يتفانون فيها ويتهالكون في حروب لا فائدة لها، وجعلوا لأنفسهم أربابا من دون الله ونسوا الله والدار الآخرة، وفي ضلالات يعمهون يعيشون عيش البهائم، بل أنهم كانوا أضل سبيلا. وإنني أيها الأحبة لا نجد فرقا بين وضع اليوم والأمس، بل اليوم أشنع وأقبح من الأمس، فعالم اليوم في أشد حاجة إلى رسالة العالم الإسلامي، فهي الدعوة إلى الله ورسوله وإلى تعاليم الإسلام النقية التي أخرجت الإنسانية المتلفظة نفسها الأخيرة من عبادة العباد إلى عبادة الله، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة. فهذه رسالة قوية تقدر أن تنقذ الإنسانية من براثن الشرك ومهالك الزندقة ودواهي الإباحية. سيحضر لديكم طالب من الفرع الثالث ويقدم خطبته حول الموضوع رسالة العالم الإسلامي، وأنادي الأخ فرحان الباب الجوري أن يتفضل مشكورا. الحمد لله الذي أنزل الكتاب وجعل الظلمات والنور، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وأساتذة الأفاضل وضيوف الأكارم وزملاء الأعزاء، إن رسالة العالم الإسلامي موضوع هام لنا وللمسلمين، لذلك اخترت هذا العنوان قصدا بهذه المناسبة الكريمة لألقي أمامكم كلمات عديدة حول هذا الموضوع، فألتمس منكم أن تستمعوا بغاية من الشوق والنشاط. أيها الشبان المسلمون، لا ينهض العالم الإسلامي إلا برسالته التي وكلها إليه مؤسسه صلى الله عليه وسلم، والإيمان بها والاستماتة في سبيلها، وهي رسالة قوية ماسحة مشرقة. لم يعرف العالم رسالة أعدل منها ولا أفضل ولا أيمن للبشرية منها، وهي نفس الرسالة التي حملها المسلمون في فتوحهم الأولى، والتي لخصها أحد رسلهم في مجلس يستجرد ملك إيران بقوله: الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. وهي رسالة لا تحتاج إلى تغيير كلمة وزيادة حرف، فهي منطبقة تمام الانطباق على القرن العشرين انطباقها على القرن السادس المسيحي، كأن الزمان قد استدار كهيئة يوم خرج المسلمون من جزيرتهم لإنقاذ العالم من براثن الوثنية والجاهلية. أيها الحاضرون المكرمون، فلا يزال الناس اليوم عاكفين على أصنام لهم من أوثان منحوتة ومنجورة ومقبورة ومنسوبة، ولا تزال عبادة الله وحده مغلوبة غريبة، ولا تزال الفتنة قائمة على قدم وساق، ولا يزال إله الهوى يعبد،
ولا يزال الأحبار والرهبان والملوك والسلاطين وأصحاب القوة والثروة والزعماء والأحزاب السياسية أربابا من دون الله، تقرب لها القرابين وينصب لها الجبين. أيها الأصدقاء والزملاء، نعم، وهناك أديان بغير اسم الأديان لا تقل في نفوذها وسلطانها، ولا تقل في جورها وعداوتها وعبثها بعقول أتباعها، وفي عجائبها عن الأديان القديمة، وهي النظم السياسية والنظريات الاقتصادية التي يؤمن بها الناس كدين ورسالة، كالجنسية والوطنية والديمقراطية والاشتراكية والدكتاتورية والشيوعية، وهي أقل مسامحة لمن لا يدين بها، وأشد قسوة على منافسيها، وأضيق عطنا من الأديان الجاهلية. والاضطهاد السياسي اليوم أفظع من الاضطهاد الديني في القرون المظلمة، فإذا تغلب حزب من الأحزاب الوطنية أو ساد مبدأ من المبادئ السياسية وانتشر فريق على فريق في الانتخاب، سد في وجه منافسة الأبواب وعذبه وأشد العذاب. وما حرب أسبانيا الأهلية التي دامت مدة طويلة وسفكت فيها دماء غزيرة، وما حرب الصين القائمة بين الجمهوريين والشيوعيين من أهل الصين إلا نتيجة اختلاف في العقيدة السياسية والنظريات الاقتصادية. أيها المتبعون برسالة العالم الإسلامي، فرسالة العالم الإسلامي الدعوة إلى الله ورسوله والإيمان باليوم الآخر، وقد ظهر فضل هذه الرسالة وسهل فهمها في هذا العصر أكثر من كل عصر، فقد افتضحت الجاهلية وبدت سوءاتها للناس، فهذا طور انتقال العالم من قيادة الجاهلية إلى قيادة الإسلام. لو نهض العالم الإسلامي واحتضن هذه الرسالة بكل إخلاص وحماسة وعزيمة، ولان بها كالرسالة الوحيدة التي تستطيع أن تنقذ العالم من الانهيار والانخلال. أخيرا ندعو الله تبارك وتعالى أن يوفق العالم الإسلامي للنهوض واحتضان هذه الرسالة، لينتقل العالم من قيادة الجاهلية إلى قيادة الإسلام. أكتفي بهذه الكلمات.